Salam alaikum. On commence le cours de les réponses immunitaires, الاستجابات المناعية. Comme introduction, l'on vit dans un environnement qui compte des millions de micro-organismes, dont beaucoup sont pathogènes. Pourtant si rares, où ils tombent malades. Cela suggère la présence d'un système de défense. C'est le système immunitaire. Le système immunitaire doit connaître le soi et le distingue de non-soi. هنا كيقول لي بلي أن الجسم ديالنا في اتصال كبير مع الجراثيم صافي. وبالنسبة للجراثيم اللي كتكون اللي هي باثوجين ضارة داكوغ تقدر تسرب إلى داخل الجسم، وبالتالي كتكون إصابة بمرض داكوغ. دونك غادي نشوفو بزاف ديال لي تيتر اللي عليهم بنينا هاد لي كيسيون هادو. كي سون لي كونستيتيون دو سيستيم immunitaire, comment fonctionne-t-il, quelles sont les voies immunitaires qui affrontent les microbes pathogènes, comment peut-on aider le système immunitaire en cas de besoin, et quelles sont les défiances de ce système. Donc tout ça, on va les répondre tout d'abord. Donc la première activité, c'est les constituants du système immunitaire. واخا حنا كنعرفوا ان الجهاز المناعي ديالنا عندنا في الذات ديالنا، فغادي نشوفوا مناش كيتكون. دونك درنا واحد بحال قلتي واحد الاطلاله من الفوق. درنا واحد الاطلاله من الفوق، لقينا ان المسؤول على هاد المناعه اللي عندنا هو دي سيلول داكوغ. السيستيم كامل مكون من دي سيلول اللي هما لي سيلول برينسيبال. كاين لي لامفوسيت تي واللامفوسيت بي. غادي نشوفوا هذا الشيء على حده. غير هنا اللي بغينا نبينو كو ان في الذات ديالنا عندنا دي زورغان اللي هما كيكونوا يديروا تخزين ديال هذوك اللمفاويات، دوك لي لامفوسيت، وكاين الاعضاء اللي كيديروا الانتاج او بيان لا برودكسيون. بحال مثلا الا بغينا نهضروا على الانتاج ديال الخلايا ديال اللمفاويه، يعني لا برودكسيون دي سيلول لامفويد، غادي نلقاو هما احسن مثال هو المويل الاوسوس، هو النخاع العظمي. وبالنسبه لي زورغان اللي كدير لهم ستوكاج بحال l'amygdale, thymus, ganglion, et etc. D'accord. طحال، اللوزتين والغدد. دونك هذا ما في هاد الفقرة. بالنسبة لي سيلول حنا عرفنا بلي هما تي وهما بي. داكوغ. دونك اون كومونس بالاستجابة المناعية الغير النوعية. دونك لا ريبونس immunitaire نون سبيسيفيك اللي هي طبيعية ناتوريل، ما كيتدخل فيها حتى شي حاجة. احسن مثال هنا كيعاود لي كيقول لي ان الى طحت و بحال واحد البليسمون في اليد ديالي، ولا كاينين دي باغيير ناتوريل. كاينين دي باغيير ناتوريل هما اللي كيدخلوا في لا ديفونس ديال الاورغانيزم، هما اللي كيدخلوا في الدفاع على الجسم. داكوغ. بحال مثلا لا ساليف، لارم، الكوش دو سيلول مورد. دونك بزاف كاينين دي سيلول كونسيروز، يعني الخلايا السرطانيه. الجلد ديالنا حتى هو ممكن يدافع علينا. دونك هادشي كامل ممكن يدافع علينا. دونك les barrières naturelles sont les premières barrières de défense de l'organisme contre les micro-organismes pathogènes. يعني الحواجز الطبيعيه هما
الحواجز اللي كتدافع على لورغانيزم ضد في هذاك الميكرو اورغانيزم اللي كاد ان يصيبنا. داكوغ. اي اون ديستانغ دو تيب دي بارير، كاين جوج انواع ديال الحواجز. كاين حواجز فيزيك، بارير فيزيك او ميكانيك اللي كنسميوها حواجز ميكانيكيه ولا فيزيائيه، كتسمى الابيثيليوم، مرتبطه بالبو، مرتبطه بالميكوز، بالسيل، بالبوا، الجلد، هذاك اللزيج اللي كيخرج في الانف، السيل بحال الشعر، بحال فوالا بزاف ديال. دونك وكاين باغيير شيميك اللي هما شيميكمون، دونك كنقولوا على ان هادو حواجز كيميائيه، يعني داخل فيهم افرازات، بحال مثلا ils sont formés par de liquide visqueux sécrété par les muqueuses, les larmes, la sueur, la salive, le pH acide دو ليستوما، يعني حتى المعدة عندها واحد المادة كتفرزها، مادة هي إلا لاحظتوها معايا هنا سيفو بلي، هي تتسمى سوك غاستريك، العصارة البنكرياسية. داكوغ. دونك تتفرز واحد الليكيد اللي هو اسيد بزاف وكيقدر يحمينا. لي سيكريسيون انزيماتيك، يعني افرازات الانزيميه ديجيستيف ديال المبلغ الهضمي، sécrétion vaginale et spermique. Donc, tout ça, ce sont des barrières chimiques, agissent par l'acidité, par l'acidité du milieu ou par les enzymes qu'il contient pour empêcher la prolifération des bactéries susceptibles de s'introduire dans l'organisme ou les détruire. سواء كتهدمو، كتمنع، كتكبح هذاك البروليفيراسيون دي بكتيري اللي كاد انه غادي يضرنا، كتكبحو. داكوغ. دونك اون فيت واحد الرومارك، كنقول رومارك تتقولك بلي ان لي باغيير ايكولوجيك اللي هما الحواجز الطبيعيه ولا الحواجز اللي هي معطيه لنا من عند الله، اكزومبل لي بكتيري امي qui entrent en compétition avec les bactéries pathogènes. يعني كاينين دي بكتيري اللي هما كنقولوا راه قلنا هذيك الساعه كاينه بكتيري ضاره وبكتيري نافعه. النافعه كتجي كتكبح الضاره. يليميت ان سيلور انستالاسيون سور لو بو لا بو او دون لو تيوب ديجيستيف، يعني كتعاوننا. دونك هذا في الاستجابه المناعاتيه الغير نوعيه الطبيعيه ناتوري، ما كنتدخلوا فيها ما حتى حاجه. داكوغ. ما كنتدخلوا فيها ما والو. نشوفوا لا ريبونس ايمونيتير انفلاماتوار لوكال. احسن مثال هو هذه داخله في الاستجابه المناعاتيه اللي هي طبيعيه. تحت تجرحت، داكوغ، وتقسحت، لاحظتو هنا هذا كاينه واحد لانفلاماسيون اوتور دون بلان. شوف souvent il se forme du pus au niveau de la plaie. donc كاين انتفاخ، كاين احمرار، كاين الم كما كتشوفوا على الوجه ديالو لا دولور. داكوغ. في الصوره اللي هنا c'est une schéma de la réaction inflammatoire après une blessure au niveau de la peau. يعني كي تيدير الداخل ديالنا يتعامل مع هاد هو في هاد الصورة هو تيتوجع، تيتضر، ولكن راه علاش؟ حيت خدام هاد السيستيم هذا، لو سيستيم ايمونيتير خدام داكشي باش هو كيدير هذاك التعابير في وجهه وشاد ركبته وتيغوت. داكوغ. دونك من هنا غادي نستنتجو كو لي سامبطوم، يعني الاعراض اللي كتبين على ان الجهاز المناعي ديالنا الطبيعي خدام، لي سامبطوم لا ريبونس ايمونيتير انفلاماتوار او نيفو دون بلاي او دون بيكير، يعني البلاصه اللي تقسنا فيها، اي سانستال ان انسومبل دو ميكانيزم فيزيولوجيك. يعني كاين بزاف ديال الاليات الفيزيولوجيه، يعني الفيزيولوجيا يعني بحال قلتي داكشي
داخل في تركيبة ديال الخلايا ديال هذا de défense visant à réparer lésions. C'est la réaction inflammatoire caractérisée par les 4 symptômes suivants. الله يرضي عليكم. إلا قال لك شكون هما لي سيمبتوم لا ريبونس لا ريبونس immunitaire inflammatoire، يعني شكون هما الخاصيات وبيان الأعراض باش كيتميزوا الأعراض ديال الالتهاب، الأعراض ديال الإجابة المناعاتية الالتهابية. قول ليه كاين لو روجو. اش كيعني لو روجو صافدي إلا كتلاحظوا سيلفو بلينا كاين احمرار على مستوى الركبة ديالو، داكوغ. دونك تيتسمى إريتيم ولا إريتيم دو من الجاي دو على dilatation, d'accord, à la dilatation locale du vaisseau au niveau de la plaie، يعني la fixe du sang. يعني ممكن نقولوا أن داك الإحمرار تيتنتج عن تمدد الشعيرات الدموية، داكوغ، لأن الدم إن فوا كيتجرح باش تخدم المناعة، يعني شي حاجة كاينة في الدم، يعني كاين امتداد، داكوغ، كاين امتداد باش يخرجوا الكريات. غادي نشوفوا من بعد كيفاش كيتم داكشي. كاين لا شالور يعني كترتفع الحراره ديال هذيك البلاصه. دونك من جايه هاد لا شالور lié au ralentissement de la circulation sanguine au niveau de la zone lésée. ça veut dire ان الانتفاخ كيتنتج عن خروج البلازما اللي كاينه في الدم، وماذا آخر، وانسلال دونك لا سيركيلاسيون سونغين او نيفو دو لا زون هذا دو لا زون ليزي. بالنسبة الغونفلومون كنسميوه اويديم، داكوغ، دو او باساج دو بلازما، داكوغ. قلنا لا شالور ناتجة على واحد انخفاض الصبيب الدموي، داكوغ. وبالنسبة للغونفلومون دي او باساج دو بلازما اي دي لوكوسيت دون لي تيسي ليزي، يعني كاين خدامين البلازما خدامة، اللوكوسيت خدام. اللوكوسيت هما دوك الكريات البيضاء والكريات الحمراء اللي كاين في الدم، دونك تيخدموا باش انهم يدافعوا ويقاوموا هذيك الجرثومه. لان راه قلت لكم في الدرس الفايت ان الفلاح فاش كيكون كيحات كيتجرح تيدخل له الجرثوم، لا غير الا طحتي برا كيدخل لك الجرثوم عبر الجرح ومن ثم تيتكاثر. فتيجي هذا السيستم مينيتير الطبيعي ديالنا كيدير هذيك الاستجابه المناعاتيه. حنا كنحسوا بحراره، كنحسوا بحريق، تنحسوا باحمرار، داكوغ. بالنسبه لا دولور دو ا ليكسيتاسيون، يعني جايه من ما يسمى بإنتاج دوك المستقبلات الحسية، داكوغ. ليكسيتاسيون دي تيرمينيزون، يعني شي حاجة مرتبطة بالنيرفوز دو فيبر سونسيتيف دو لا بو، يعني حسيت بشي حاجة، يعني الدماغ يعني شي ألياف عصبية تما هما اللي تحركوا، داكوغ. بالنسبة للميكانيزم دو لا ريبونس إيمونيتير انفلاماتوار، يعني كيفاش كيخدم، هادو الأعراض ونشوفوا كيفاش كيخدم. دونك l'inflammation crée un environnement propice au recrutement de cellules immunitaires كيتسمى بولينيكليير ولا الغرانولوسيت، داكوغ، الغرانولوسيت. هاد لي بولينيكليير كيت لي فيسو، هما الكريات البيضاء، كيخرجوا من الشعيرات الدموية اترافيغ لا باغوا، يعني عبر البروا ديال هذا ديال سميتو ديال الجلد ديالنا. اي ال سو ديريج فير لو ميكروب، كيمشيو ديريكتومون لي ميكروب اللي دخل فيغ الميكروب، داكوغ. Pourquoi au niveau de la plaie? Pour les avaler et les digérer، يعني باش يهدموا وياكل الجرثومة اللي جات تمرضنا حنا، داكوغ.
تتسمى هاد العملية الفاغوسيت. هنا اش بغي يقصد لكم ان حيت قلنا كاين انسلال ديال الكريات البيضاء، يعني اللي كنسميوها الكريات البيضاء مفصصات النواة من الدم الى مكان الجرح، يعني حتى ديك البلاصه ديال الجرح، يعني كيوقع هنا اتصال. خرج السربيه سيدي راه جاي واحد الجرثومه خصنا ناكلوها، داكوغ، خصنا نقضيو عليها. دونك باش يقضيو عليها كيديروا واحد الفينومين اللي هي الفاغوسيتوز. الفاغوسيتوز اللي كتسمى البلعمه، صافي، واللي عندها مراحل. بالنسبه لي زيتاب دو الفاغوسيتوز، فاغوسيتوز سيفيكتوي باغ دي فاغوسيت. لي فاغوسيت يعني كاينين بحال اللي قلتي، كاينين دي فاغوسيت اللي متخصصين بحال كما تشوفوا في الشكل اللي غادي نشوفوا لاحقا. دي فاغوسيت داكور كوم البولينيكليير ولا الغرانولوسيت، داخل بحال الكرات البيضاء، كرات داكور. اي لي ميكروفاج باش ياكلوهم، باش ياكلوا لي بكتيري. يسو ديغول اون 4 ايطاب. اولا ليطاب الاولى هي لاديزيون. شوفوا معايا اللي كتلاحظوا في الشكل الاول، غادي نقراو ليطاب ونشوفوا نيت التعبير ديالها في الشكل الاول. اولا هنا لاديزيون، ما معنى لاديزيون؟ يعني كيتسمى التثبيت، يعني rapprochement du phagocyte avec le microbe et déplacement grâce au pseudopode. يعني بحال قلتي هادي عندها أرجل كاذبة، أرجل كاذبة كتمشي نحو باش تقرب لداك البكتيري اللي هي باثوجين وكتثبت تما، كتثبتو على هذا. من بعد كيجي لانجيسيون. صافو دير كوا لانجيسيون اللي كيتسمى الابتلاع، وهو اللي ان لا بكتيري سون انفيرمي à l'intérieur d'une vésicule، يعني كتشدو، فوالا دوزيام، كتشدو وكتحاول ان تدخلو لداخل، داكوغ. بالنسبه للتروازيام اوبيراسيون هي لا ديجيستيون، يعني كنقولو سي لا ديغراداسيون دو ميكروب باغ دي زونزيم، يعني مادام انه دخل هنا الا وغادي يدحلو الهضم باش يدحلو دي تخويزمون باش يتهدم، باش في التالي كتجي الروجي دو ديبري. لي ديبري هو لي ديشي، يعني شديتك، بلعتك، دقدقتك، غادي نخرجك، غادي نرميك لبرا ديال لو سيل، ما تبقاش سير. حنا تما فاش كيتم هاد الشيء حنا كنحسو، كنزيدو نحسو بالالام ونزيدو نحسو بهذا، وتقول راه تضرني. لا، راه الجهاز المناعي خدام، ولكن غدا غتصبح مزيان، دونك حيت ما بقاتش هذيك الجرثومه، داكوغ. الا لاحظتوا هنا كيوضحوا لنا انه كيفاش كيتم الميكروفاج باش يحصل على هذا. قلنا انها عندها الفاغوسيت عندها ارجل كاذبه. الا لاحظتوا في هاد ا في فيغور ا ان دوك الارجل الكاذبه كتحاول تخطف، تدير البرولونجمون تطوال باش كتشيرشي او بكتيري، باش تشد لي بكتيري، داكوغ. لي بكتيري تما اون جون يعني بالصفر. الا لاحظتوا هنا فهاد سي لي زيتاب دو فاغوسيت، انت فاش شداتو تبتاتو دخلاتو، كيجيو الارجل الكاذبه هما اللي كيشدو كيدخلوه لداخل، كيدي تخويزيوه. فوالا انت كليتي العصا صافي كنطيروا عليك، انت صافي. السيد اللي تصاب بدوك الجرثومه غادي يبرا لاحقا. بور البيلون، يعني هنا كيقولوا لنا ان هاد المناعه الطبيعيه عندها سامبطوم وميكانيزم كيتستخدم، داكوغ. ليزيون او نيفو دي باغيير ناتوريل بو اي ميكوز، يعني infiltration des microbes dans le milieu et formation de foyer d'infection، يعني كيدير واحد البؤره ديال هذا ديال الهدف ديالو باش يسميتو. تيجي عاد لا رياكسيون انفلاماتوار، تجي لا رياكسيون انفلاماتوار تعطينا لي سامبطوم وتيشوف الميكانيزم. لا سامبطوم حنا الاحمرار، رجو، انفلور، الالم، الدولور، إلافاسيون لوكال دو لا تومبيراتور، يعني ترتفع درجة الحرارة ديال هاديك البلاصة. فبالتالي الميكانيزم هي بحال قلتي ديابيديز دي سيلول فاغوتيسيت، يعني كيت لا سيركيلاسيون سونغين بور سو ديريج فير لو فوي دانفيكسيون، يعني إليميناسيون دو ميكروب باغ فاغوسيتوز، يعني كيتم هذا. هنا سيل فو بلي
الا بغينا نديرو واحد الملاحظه دقيقه على هاد المناعه الطبيعيه، يعني كنسميوها ليمينيتي ناتوريل، اوني اي نون سبيسيفيك. ما معنى نون سبيسيفيك؟ هي انها بحال قلتي غير نوعيه. غير نوعيه، ما كتفرقش ما بين واش هادي بكتيري ديال باسيل تيتانيك ديال عصيه القزاز، ولا ديال باسيل كوش، ولا ديال تيل. ما كتسميش، كتشد لي شداتو كتسميتو. كنقولوا رياكسيون انفلاماتور، يعني تفاعل التهابي، يعني بحال قلتي كيكون التهاب. دونك هذه عندها ثلاثه ديال سميتو ثلاثه ديال الخاصيات الله يرضي عليكم حفظوهم مزيان. هي ان ايميديات بحال قلتي طبيعيه، كتجي عفويه، يعني سيفيكتي باغ لا فاغوسيت ديريكتومون ابري لانفيكسيون ميكروبيان، يعني اون فوا كيكون لانفيكسيون كتتم هي. نون سبيسيفيك، يعني الي ايدونتيك كيل كو سوا الباثوجين، يعني كتكون ما سوقعاش هي في النوع ديال البكتيري. انيفيكاس، يعني بحال قلتي il peut échouer et lutter contre certains microbes، يعني بعض الخطرات ما كتقدرش على واحد لا بكتيري اللي هي هذا، فبالتالي غادي نحتاجو واحد المناعه مكتسبه اللي غادي نشوفو من بعد. داكوغ، دونك كنقولوا انيفيكاس ماشي ديما فعاله، ورابيد تتدي حتى من ساعه حتى 12 ساعه، من ساعه حتى 12 ساعه. هذا الا كان جرح خفيف وكذا وسميتو. اما الا كانت شي بكتيري ولا شي فيروس اللي هو قاتل كوم كورونا فيروس، ما يعني ليمينيتي ناتوريل ممكن تدهور، ممكن تشوا وتلوتي كونتر هذاك الباثوجين الصعيب. دونك او سون ميموار ايمونيتير، يعني بدون ذاكره. ما معنى بدون ذاكره؟ يعني ان الا شفنا في الاستجابات الاخرين اللي جايين عندهم الذاكره، يعني كيعقلوا على داك الباثوجين اللي جاهم في المره الاولى، فبالتالي تيديروا منه اتونسيون، يعني عارفينه سميتو. هذه هي باش كنسميوها ميموار ايمونيتير. داكوغ، دونك اون باس واحد الرومارك هنا سيل فو بلاي. دونك او نيفو دو لا بلاي se forme le pus, liquide lipidique contenant des globules blancs tués et des microbes. داكوغ، يعني كيخرج نوع السائل، واحد الليكيد في الجرح ديالنا. هاد الليكيد فيه الجلوبيل بلان تويي، يعني ماتوا، يعني قضاو الغرض ديالهم ولكن راه ماتوا. اي دي ميكروب، وحتى فيهم زعما certains micro-organismes peuvent toutefois persister ou se multiplier à l'intérieur de phagocytes par résistance، يعني échappement assez effectué microbicide. Dans ce cas, l'organisme fait appeler à d'autres voies immunitaires. هنا فاش قلت لكم ان الميكرو اورغانيزم ممكن ما يقدرش يتصدى لهذاك البكتيري، فبالتالي كيعيط، كيهز التليفون، الجهاز المناعي كيهز التليفون تيقول له شوف معلم، راه ما قديتش على هاد البكتيريا، يعني خصنا واحد المناعه اخرى غادي نشوفوها. دونك تتسمى لا ريبونس اسكيز سبيسيفيك. داكوغ، اسكيز يعني مناعه مكتسبه. كاينين نوعيه كاينه اللي هي تتسمى خلطيه، وكتسمى يعني ايمورال، وكاينه الاخرى اللي كتسمى خلويه سيلولير. غادي نشوفوا كل واحده على حده. pour l'activité 3 les réponses immunitaires spécifiques، يعني الاستجابات المناعيه النوعيه فيهم جوج. يعني غادي نقراو une réponse immunitaire acquise يعني ou spécifique، يعني نوعيه مكتسبه. il ne se met en place qu'après la rencontre avec l'antigène. ما يقدرش يعني ما يقدرش يخدم من غير خصت واحد ما يسمى بلونتيجين اللي هو مولد المضاد. يعني خص يكون واحد العنصر اجنبي داخل الجسم باش هكا تتخدم هي، باش هكا تتخدم. سيت immunité plus efficace على هذيك الناتوريل ديريجي
d'une manière spécifique contre l'antigène rencontré mais il intervient après l'immunité innée. كتدخل من بعد الطبيعية لأن الطبيعية قلت لكم ما قدرتش كتتصل بهذه كتقولك فوالا دخل الجسم غريب ولكن ما قدرتش هذيك انا غادي نخدم. غادي نشوفوا كيفاش كتخدم هذه. دونك اون ديستينغ دو تيب دو ريبونس ايمونيتير اسكيز او سبيسيفيك. كاينين جوج انواع، كاين اللي هو اللي قلت لكم افوا هيمورال خلطيه وكاينه افوا سيلولير. داكوغ غادي نبداو بالهيمورال. قبل ما نبداو بالهيمورال سي فو بلاي اننا نتحدثوا شويه على واحد لي ديفينيسيون غادي نحتاجهم من بعد نبداو نخدموا بهم باش يكون عندكم معلومات عليهم. مثلا توكسين هو واحد سبستانس توكسيك سيكريتي صافي بار سيرتان بكتيري او شامبينيون. الا كتذكروا ان لي باسيل تيتانيك اش كيديروا لا برودكسيون دو توكسومي يعني انتاج السمين، وهذاك تيتسمى سمين القزاز يعني كتسمى تيتانو يعني واحد تتسمى باسيل تيتانو يعني اللي كيكونوا عليه اعراض على الفار ومات الفار. دونك هذا حتى هو داخل في التوكسين، هذا سم. بالنسبه للاناتوكسين، اناتوكسين هو بحال قلتي هو واحد التوكسين سم صافي ماده سامه ولكن فقدات السموميه ديالها، فقدات هذيك ديك الماده ديك الماده الضاره ديالها فقداتها مي كي غارد سون بوفوار ايمونيجين يعني مازال بحال قلتي باقيه محتفظه بداك عندها مناعه يعني تغرست في هذا ولكن عندها مناعه كونتر شي حاجه الا دخلات عاود كونتر شي حاجه. يعني هذا الاناتوكسين يعني هو ماده سامه ولكن فقد السم في السم ديالو ولكن مازال عنده البوفوار القدره المناعيه، عنده القدره المناعيه يعني ممكن هذا نديروه ك ك ك ك كمصل شي واحد كونتر شي بكتيري ولكن يكون كونتر بكتيري اللي معنيه بها الامر ماشي غير نامبورط. دابا نشوفوا بلي ان راه قلنا نوعيه يعني سبيسيفيك كتلقح به هذاك الاناتوكسين هذاك السيد فاش كتجي ديك لا بكتيري اللي هي مناسبه مع هذاك التوكسين اللي جبدناه منه تيقضي عليه الجسم تيقضي عليه. نشوفوا لونتيجين اللي كنرمزوا له باش جي هو بحال قلتي مولد المضاد هو toute molécule susceptible d'être reconnue comme étranger براوي à l'organisme non soi. d'accord يعني بحال قلتي non soi. Donc il déclenchait une réaction immunitaire spécifique contre elle. صافي déclencher يعني واحد لا réaction immunitaire spécifique contre elle. exemple كاين ان انتوجين بوتيتر يكون اكزوجين بحال التوكسين د بكتيري واللي يكون اندوجين يعني كاينين خلايا سرطانيه صافي كي خلايا سرطانيه ولا خلايا اللي كدير لانفيكتي كتانفيكتي. دونك هنا كنقولوا ان الجسم ديالنا كيحسبها شي حاجه غريبه عنده فبالتالي كيتدخل. لو سيروم شكون هو لو سيروم؟ هو واحد الليكيد issu de l'infiltration de sang coagulé. Il est dépourvu de cellules sanguines et contient des anticorps spécifiques يعني فيه مضادات أجسام. يعني ممكن نقول أن هذا واحد جزيئات بروتينية على شكل إيغريك غادي نشوفهم أبخي يعني في ينتج من طرف اللمفاويات بي يعني بحال قلتي كاينين واحد اللامفوسيت بي هما اللي كينتجو اللي كنا دوينا عليهم من قبل. دونك regardez ici هاد لو طابلو هذا. دونك
على شكل اكزرسيس غادي نجاوبو ونفهمو كيفاش هاد البلان. دونك اش كيقول لي لا سيروثيرابي est une réponse immunitaire à voie humorale. صافي. دونك شوفوا معايا الفار اس 1 هو سوغي سوان سليم. après 15 jours on l'injecte avec le toxine tétanique. درنا له بسمين القزاز، حقناه بسمين القزاز، فبالتالي الفار توفى. après الفار اس 2 يعني سليم ولكن انجكتيناه بالاناتوكسين تيتانيك. ريغاردي فيكم الاناتوكسين التيتانيك اللي قلت لكم ديجا انه ماده سامه ولكن فقدت السموميه ديالها ولكن كيتصبح مناعتي. غادي نشوفوا كيف انجكتيناه بالاناتوكسين تيتانيك. ابري 15 جور اش كتلاحظوا؟ توكسين تيتانيك يعني حقنا الفار بالتوكسين سمي القزاز عاود، ولكن ديجا محقون بالاناتوكسين تيتانيك، فبالتالي الفار بقى سليم. بالنسبه للفار اس 3 حقناه بالاناتوكسين تيتانيك، يعني درنا له واحد الماصل يعني حفاظا عليه حتى الا جات شي بكتيري تضدها، ولكن فاش جينا عاود حقناه بالتوكسين ديفتيريك سمين الديفتيريا، فبالتالي الفار مات. ما نفعوش الاناتوكسين تيتانيك. باش قلت لكم ان هاد الاستجابه المناعيه فهي نوعيه سبيسيفيك، يعني راه الاناتوكسين تيتانيك صالحه غير لداك سمين القزاز، ولكن الاناتوكسين تيتانيك ما صالحش لشي نامبورط كيل بكتيري اخرى. بحال هادي دابا راه حقنا بكتيري اخرى اللي هي فرزاز فيه السم ديال الديفتيريا ماشي السم ديال القزاز. السم ديال القزاز صالح له الاناتوكسين تيتانيك، ولكن السم ديال الديفتيريا خصو الاناتوكسين ديفتيريك. داكوغ، فبالتالي الفار مات. بالنسبه لاس ديزولي بالنسبه لاس 4 انجكتينا الاناتوكسين تيتانيك. داكوغ، وشوفوا في ابري 15 جور درنا جبدنا السيروم، جبدنا له واحد شويه ديال واحد السيروم اللي قلنا انه واحد الليكيد اسو دو فلتراسيون دو سونغ، يعني كاين في الدم. صافي، جبدنا شويه ديال السيروم فيه، مع العلم انه محقون ديجا بالاناتوكسين تيتانيك، فبالتالي عاود جبنا واحد الفار حقناه بالسيروم اللي جبدنا في ليس 4 وحقناه بالسمين القزاز بالسم، فبالتالي الفار بقى سليم. علاش؟ انا غادي نقول لكم ان الا لاحظتوا السيروم اس 4 السيروم اس 4 اش غادي يكون فيه؟ مادام ان الفار اس 4 قبل ما انجكتي بالاناتوكسين تيتانيك اللي عطاه واحد المناعه، فبالتالي الدم ديالو غادي يكون غني بالاناتوكسين تيتانيك. يعني الا استمصلنا وجبدنا الماصل ودقيناه في واحد الفار اخر ودقينا السم ديال سميتو فاش فراه كنديرو شنو؟ يعني درنا له جوج ديال سميتو الحقن، حقنه ضاره ونافعه، يعني السم وبداك المضاد ديالو، فبالتالي بقى الفار سليم. غادي نشوفوا لانتربريتاسيون دي ريزولطا. يعني اس ان مور كوز دي بكتيري انفيكتي، يعني هنا ممكن نقولوا ان اس ان غير ممنع، يعني با immunisé. داكوغ. بالنسبه لهذا الاس 2 ممنع، يعني حيت فيه الاناتوكسين تيتانيك بقى سليم. بالنسبه للاس 3 فيقدر نقولوا انه مور. علاش؟ لاحظوا، ركزوا معايا، شوف ركزوا معايا عينيكم على اس 3. اس 3 مور car il est immunisé contre le tétanos وماشي كونتر الديفتيري. باش كنقول لكم سبيسيفيك نوعيه، راه ما صالحاش. صافي سير بلي، ما صالحاش لهذا. يعني ماشي نامبورط كيل بكتيري تجي نتا
مثلا هادشي اللي راه تيوقع دابا، حنا ديجا باش ملقحين بمضاد البي سي جي، صافي، كيتسمى الباسيل دو كوش، الباسيل دو كوش يعني واحد اللقاح ديال البي سي جي. فبالتالي وانا كنعرف الناس كامله، ربما كاملين، راه دايره باينه، فاش كنا صغار تنتلقحوا، فاش جات كورونا فيروس ما عرفهاش هذاك البي سي جي. لو كان جا شي مرض ديال البي سي جي غنكونوا نبقاو منه، ولكن لا، جا مرض اخر، يعني نوع اخر ما معروفش. هذا هو باش كنسميوها سبيسيفيك، نوعيه. نتمنى تكونوا فهمتوا شويه هذا الشيء. Donc, S3 car immunisés contre le tétanos et non pas contre diphtérie, des anticorps sont donc spécifiques. هادشي اللي كنت كنقول من الصباح. و S4 إلا حطوا S4 علاش بقى حي؟ حيت survit grâce à l'injection de sérum، حيت السيروم بدورو بحال اللقاح فيه، ماشي بحال اللقاح، ولكن فيه دي زونتيكور اللي هما جايين من الاناتوكسي تيتانيك ديال اس 4. صافي، راه لو كان درنا السيروم ديال الاناتوكسين تيتانيك وحقناه بالتوكسين ديفتيريك راه الفار غادي يموت حيت سبيسيفيك. ولكن هنا غير يبينوا لنا انها كتسمى مناعه خلطيه. مناعه خلطيه يعني مكتسبه، يعني بحال قلتي يعني ممكن سيروم سميتو، حيت كاينه مناعه اخرى ما صالحش فيها هذاك الشيء. دونك هنا غادي نشوف واحد الكونكلوزيون. C'est une réponse immunitaire spécifique à voie humorale car les lymphocytes B sont activés. صافي، علاش؟ حيت لي لامفوسيت بي سون اكتيفي، لان هما اللي كيتدخلوا لي في المناعه الخلطيه. اي سونسيبيليزي يعني حسوا بهذاك سميتو ريكونيس لونتيجين، يعني تعرفوا على مولد المضاد، داك الكور الغريب اللي هو كيبرودويز لي زونتيكور، يعني ولدوا لنا اونتيكور وبالتالي دافعوا على الجسم وبالتالي قضاو على الجرثوم ديال الباسيل تيتانيك. بالنسبه لي كاركتيرستيك ديال الخاصيات ديال ليمينيتي الميورال، ممكن اننا نوضحوها بهذا المبيان اللي راه قدامكم. الا لاحظتوا شوفوا سيل فو بلاي، كاين هنا لو طو دونتيكور دو لو سون اون فونكسيون دو طون، داكور، هذا اون فونكسيون دو طون. درنا لانجيكسيون داناتوكسين تيتانيك، يعني عطينا حقنا سمين الكزاز، فبالتالي بقى واحد 7 جور عاد لي زونتيكور اونتي تيتانيك تكونوا، عاد بداو سميتو، داكوغ، يعني بحال حقنا اليوم 7 ايام عاد بداو لي زونتيكور تيبانو. عادي دابا يعني راه الا جا لهنا شي بكتيري، الا جات البكتيري ديال الباسيل تيتانيك لهنا فادي غادي ما نقدروش نسميتو، ولكن الا جا من بعد 7 ايام نقدروا. من بعد اشنو مشينا بقى عاود بدا تيتناقص من طبيعه الحال، لان لي زونتيكور تيتناقصوا، يعني وبالتالي دحات الفورماسيون سيلول اميموار، يعني دحات واحد الذاكره، كما قلت لكم ذاكره كيبقى عاقل، بحال التلقاح ديال البي سي جي اللي حنا دايرين دابا، عاقل هو على داك البكتيري ديالو، راه الا جات في شي عام ولا كذا نقدروا عليها بلا ما يدير لنا بحال هكا. هذا جديد، الكورونا فيروس جديد، ما عندناش الذاكره ديالو، ما عندناش المناعه ديالو، دونك لذلك راهم تيقلبوا على اللقاح باش انه سميتو. فاش جينا في 28 يوم درنا واحد لانجيكسيون اخرى ديال اناتوكسي تيتانيك، نفسها النيسه، فبالتالي ما صبرش، هنا صبر 7 ايام عاد ناضوا لي زونتيكور كبروا وبداو باش يخدموا. هنا لا، هنا بحال قلتي دغيا. علاش دغيا؟ حيت عاقلين عليه،
عاقلين عليه على الحقنة الأولى، يعني باش كنقولو ميموار. صافي. فجينا بروميير انجيكسيون ديفتيريك، هنا عاوتاني فهاد الحقنة الزرقاء الديفتيريك من حقناه في 35 جور، صبر حتى ل 42 يوم، يعني حتى ل 2 حتى بحال قلتي الا حسبتي دير الفرق ما بين اثنين، يعني يعني استغرق واحد المده عاد نوضوا لي زونتيكور اونتي ديفتيريك. علاش؟ حيت هنا ما محقونش ديجا بلونتيكور اونتي ديفتيريك، يعني ما محقونش ديجا، يعني عاد غادي يتعرف عليهم. يعني الا زدت حقنه اخرى هنا دغيا ما غنستناش هاد المده باش كنقول لكم ان هادي ميموار. داكوغ. وبالنسبه لهاد لانفوسيت بي كيتكاثروا كيكونوا بكثره باش ان يدافعوا على على كونتر هذا سميتو. بالنسبه للاناليز دي كورب هذاك هو اللي كاين فيه. غادي نديرو غير واحد كونكليزيون ابري اون بروميير كونتاكت افيك لونتيجين. هذه حنا في كونكليزيون سيف بلي. من بعد الكونتاكت افيك لونتيجين فاش كيتصل الجسم بمولد المضاد، لورغانيزم كونسيرف لي لانفوسيت سبيسيفيك اسيت اونتيجين، يعني كيكونوا عنده لانفوسيت ديالو بحال كيما قلت لكم التلقيح ديال البي سي جي. اللانفوسيت ديالو راه عندنا دابا راه مقارضين. صافي. هما سوسون دي لانفوسيت ميموار، يعني ذاكره، يعني راهي فوا يجي البكتيريا ديال البي سي جي يقتلوها. صافي. سيت ميموار ايميني، راه عطيتكم مثال بالبي سي جي، ما كاين لقاح ديال بزاف. سيت ميموار immunitaire rend le système immunitaire plus efficace et plus rapide lors d'un nouveau contact. يعني من خلال عاود شي اتصال جديد ولكن افيك سترولي على ديك افيك لو ميم اونتيجين، ماشي غير نابورت كا سبيسيفيك لو ميم اونتيجين، يعني لانديفيدو اي الوغ ايمونيزي، يعني ممنع. صافي. لو برينسيپ دو لا فاكسيناسيون utiliser لا ميموار immunitaire، يعني هنا كنقولوا ان الاستجابة المناعاتية اللي هي خلطية فهي نوعية سبيسيفيك، يعني لو برينسيپ دو لا فاكسيناسيون utiliser لا ميموار immunitaire، يعني لا سبيسيفيسيتي. لا ريبونس immunitaire humorale يعني الخلطية est une réponse spécifique نوعية. En effet, lymphocyte B donné porte au niveau de sa membrane cytoplasmique des anticorps spécifiques capables de reconnaître un seul type d'antigène. D'accord. Exemple, le sérum d'un animal guéri de bacille tétanique ne protège pas contre diphtérie. هذا هو اللي قلت لكم ديجا، يعني ما يمكنش البكتيريا تكون، يعني خص الى عندك اونتيكور خاصين بالديفتيري، الى جات الديفتيري ناكلها. ولكن انا عندي اونتيكور خاصين بالديفتيري وجات لي الباسيل تيتانيك ما نقدرلهاش. علاش؟ حيت ما عنديش مناعه ديال الباسيل تيتانيك. سيل بلاي نشوفوا شويه د لي زونتيكور اللي كتفرزها هادو لي لانفوسيت بي. الى شنا تما اش كتلاحظوا سيل بلاي؟ لي زونتيكور هما ما يسمى ب مضادات الاجسام. داكوغ. تسمى مضادات الاجسام. شوفوا الشكل كي داير سبحان الله ديالها بحال ايكغيك، بحال ايكغيك. لونتيكور est une molécule protéique، واحد جزيئة بروتينية، par les lymphocytes produit par les lymphocytes B، يعني كيتنتجوا من خلال lymphocytes B après leur activation et leur sensibilisation peuvent se lier à un antigène spécifique كما راكم تشوفوا هنا. عندها واحد لو سيت سبحان الله خاص بلونتيجين، يعني بحال الساروت والقفل. صافي. الساروت هو لونتيجين، القفل هو هذاك السيت داكورشاج
سبيسيفيك دان اونتيجين دوني كيتسمى لو ريسيبتور، وهذا كله سميتو اونتيكور. صافي، هو داير في الحقيقة هكا يعني ايماج reconstituée par ordinateur يعني d'une molécule anticorps en vert et de son antigène يعني en rouge. D'accord, molécule يعني لو روج هو لونتيجين. وشوفوا بيجي يدخل تما باش يشدو هذاك سميتو. B. La spécificité. Chaque anticorps est spécifique d'un antigène qui est l'origine de sa production. اش كيعني هذه؟ أن باش قلنا لكم أنها نوعية يعني خصو يكون سبيسيفيك. ها لونتيكور مثلا، هاد لونتيكور هذا عنده هاد الفتحة هادي، ولونتيجين اللي جاليه عنده ديك السدة، يعني باش يدخل في شي، باش يتكونوا، باش يتشبكوا. رانا الا عندك اونتيكور فيه ديك السيت داكورشاج ديالو على شكل دائره، على شكل بحال واحد القوس هكا، يعني خص داك الاونتيجين اللي يجي مدور باش يتحشى فيه. يعني هنا باش كنقولوا سبيسيفيك. صافي، شكون هو لو رول ديال لونتيكور؟ واخا ها لونتيكور عندي، ها هو لونتيجين داز، لو رول ديالو agissent en se liant aux éléments étrangers. كيلصق في دوك العناصر اللي هي كتسمى غريبة على الجسم، اللي ممكن تضر الجسم. il forme ainsi des complexes anticorps antigènes. داكوغ، تيدير واحد الانتيكور انتيجين ابلي كومبلكس إيمين، كيتسمى المركب ممنع. داكوغ، qui peuvent ensuite être éliminés facilement par les phagocytes. هنا شنو بيقول لك؟ ان كيتحدوا لي زونتيكور فيما بينهم، فكيتجمعوا على داك سميتو، تيتجمعوا على داك لونتيجين فكيقضيو عليه. دونك شوفوا دونك عندي سيت داكورشاج سبيسيفيك دان اونتيجين دوني ريسيبتور، يعني شاك اكستريميتي فيها السيت. عندي اللانفوسيت بي. اللانفوسيت بي هي اللي ولدت لي هاد المضادات، راه خارجين منها. داكوغ، البكتيري روكوني هي هادي، يعني اونتيجين، كتسمى اونتيجين. شوف واش عندها مثلث وجاي غادي يتخشى فاش في ديك، يعني في داك بحال كنقولوا قلب، يعني المول ديالو. ولكن هنا في هاد السيت، هاد لونتيجين اللي هو نون روكوني هو مربع، ولكن ما يقدرش يدخل في القالب اللي هو مثلث. واش لاحظتوا على لا سبيسيفيتي تتجلى سيل فو بلي؟ دونك باش ما تضيعوش، باش ما تخربقوش في الامر، فان الاستجابه المناعاتيه الخلطيه فهي النوعيه. دونك لي زيتاب دو ليمينيتي اومورال غادي نشوفوا الشيما. داكوغ، فيها لا فاز d'ainduction، دونك تتسمى reconnaissance. غادي نشوفوا كل فاز على حده. لا فاز d'ainduction عقلوا مزيان سيل فو بلي، يعني كتمر من لي فاز، يعني راه ماشي غير كتجي لله هكاك نيت وكتقبطوا، لا كدوز من مراحل كما شفنا في الفاغوسيتوز. الفاغوسيتوز قلنا كاينه التثبيت، كاين الابتلاع، وكاين الرجي. داكوغ، حتى هنا كاين الفاز d'ainduction، كاين الفاز d'amplification، كاين الفاز d'effectrice. اش كتعني الفاز d'ainduction؟ La réponse immunitaire spécifique depuis lors de la reconnaissance de l'antigène، بحال التوكسين، فيروس، بكتيري. صافي، كتعرف بعدا عليه. السلام عليكم، شكون انت؟ شكون كيتعرف عليه؟ تيتعرف عليه اللانفوسيت بي، بوسيت دي ريسيبتور ممبغانيغ اللي كنا شفنا كومبليمونتير ديتيرمينون اونتيجينيك، يعني اللي كنا شفنا هنا كتجي كتعرف عليه. غوكوني نون غوكوني. بالنسبه لافاز ديال هذا اي بعدا قبل à l'issue de cette phase les lymphocytes ainsi sélectionnés sont activés mais leur nombre est peu élevé، يعني peu élevé. leur nombre est peu élevé يعني تيتكاثر، يعني
كنجي كنتصداو لهذاك لونتيجين، كنتعرفوا عليه. انا قدامي لونتيجين كنقول لراسي برودوي بزاف عافاك ديال لي لانفوسيت بي ربما نحتاجهم، وهاد لي لانفوسيت لي برودويت قسمه غادي تبقى ذاكره اللونتيجين اللي جايين، وقسمه غادي تحارب، غادي تضرب مع داك لونتيجين صافي، وقسمه غادي تضرب مع داك لونتيجين. دونك من بعد كتجي لامبليفيكاسيون. شكون هي لامبليفيكاسيون؟ يعني بوندون لاكيل se fait sur la prolifération et une différenciation de colonnes de lymphocytes bispécifiques de l'ontogène. Sous le contrôle de lymphocyte T4 sécrète des messages chimiques, les interleukines. يعني هنا كيدخلوا لي لينفوسيت تي 4. اللينفوسيت تي 4 غادي نشوفوهم عاوتاني خدامين هما في الخلويه، ولكن هنا غادي نعتمدوا بزاف على لي لينفوسيت بي. La phase effectrice est pendant laquelle il intervient une réponse immunitaire à médiation humorale par les lymphocytes B produisant des anticorps capables de se lier ou antigènes du microbe pour former le complexe immune qui sera ensuite éliminé par les phagocytes. واش فهمتوا شنو كيقول هنا؟ غادي تفهموا بزاف بهذا الشيما. شوفوا الشيما s'il vous plaît. immunité spécifique humorale. كاينه لا فاز دو ريكونيسونس سبيسيفيك، كيجي البكتيري، كتجي هادو بزاف راهم بحال العسكر، راهم واجدين دونك تيجي لونتيجين كيتعرف لانفوسيت بي سبيسيفيك ريكوني لونتيجين. من بعد لاحظتوا هنا كتحل لا ملتيبليكاسيون دو لانفوسيت بي اي سو ديفيرونسياسيون اون. قلت لكم قسمه كتبقى ميموار اللي هي يعني فيف لونطوم، يعني كتعيش باش تعرف باش تخدم لنا. ماشي كاملين الا جينا نضر بحال دابا القشله، راه ما كنخرجوش العسكر كامل يضرب، كنخرجوا واحد القسمه والقسمه كنخدوها باش الا فقدنا العسكر كامل راه مشينا خلا. داكشي اللي كدير حتى هادي. دونك هنا كيجيو هادو لانفوسيت بي اكتيف سي ديفيرونسيي دو لانفوسيت برودوي دونتيكور، يعني كيبرودوي دونتيكور ديوري لافي برودوي دونتيكور، يعني كيديروا واحد المركب ممنع صافي، كيتنتجوا مضادات اجسام وكيركبوا واحد المركب ممنع. دونك نوتراليزاسيون دو لونتيجين باغ لي زونتيكور، تيشد تيدق وكتجي الفاغوسيت دو كومبلكس اونتيجين اونتيكور، يعني كتسمى الفاز افيكتريس، يعني تهناو منه. دونك هو مشى في حاله. بون غادي نشوفو ما يسمى بلا ريبونس immunitaire cellulaire. لا ريبونس immunitaire cellulaire هادي عاوتاني خلويه ماشي خلطيه، ماشي امورال، هادي سيلولير خلويه. هنا جا واحد الميدسان الموند البرت، يعني كيتسمى كوش، هو اللي تسمات عليه واحد الخليه سميتها كوش. ابيزولي لا بكتيري ريسبونسابل دو تيبركولوز مالادي مورتيل، واحد اللي كدير واحد المرض قاتل. اون فانتان داني، يعني عشرينات العامات بلو تار دي شيرشور كالميت اي غيرين ont pu isoler l'anatoxine correspondant au vaccin BCG اللي قلت لكم issu de leur nom. صافي فوالا. اش كتلاحظوا؟ عندي فار سليم اس 1 سوغيغ يعني سوان ابخي 30 جور، يعني بعد 30 يوم حقناه بالباسيل دو كوش، الفار مات. اش كنلاحظوا هنا على ان الباسيل دو كوش حتى هي دارت انتاج سمين، يعني عطات واحد التوكسين باللي قتلت الفار. اس 2 حقناه باللقاح ديال البي سي جي،
انجيكسيون دو بي سي جي اللي كنت قلت لكم. فبعد 30 جور حقنا بالبكتيريا على الله تنتج فيه داك السم يموت ساعة ما ماتش، يسدو بقى حل. كنلاحظو هنا ان البي سي جي خدمات، يعني البي سي جي لقاح، يعني بحال قلتي بحال ديال قبيل عارفه. البي سي جي كيعرف كوش، كيعرفها، كيقول لك ايوا غير تجي، يعني جات ما خلات الفرصه اللي ما قضات فيه والو ما. ولكن الا جات الكزاز ولا جات ديفتيريا، الا جات التيتانيك ولا جات ديفتيريا راه ما داك البي سي جي غير اللي يمشي في حاله ما قاضيش الغرض. علاش؟ حيت البي سي جي صالح الكوش. دونك اس 3 شوفوا اس 3 انجيكتينا البي سي جي اييه كونطرا نشوفوا روترينا سيروم. الوغ الدم غادي يكون فيه لقاح بي سي جي، ها الدم غادي يكون عامر بي سي جي. جينا لواحد الفار انجيكتينا السيروم وانجيكتينا الباسيل كوش على الله تنتج فيه السمين، ولكن راه كاين السيروم، كاين واحد الليكيد اللي هو جبدناه من الدم فيه سميتو. فبالتالي الفار مات. حنا كنا كنقولوا بحال قبيل، يعني جبدنا السيروم يعني فيه اونتي كور ديال الباسيل تيتانيك وحقناه بالتيتانوز بقى الفار حي. هنا لا، هنا مات. اش غادي نعرفوا؟ ان لي زونتيكور ما داخلينش في الخلويه، لان الدم فيه دي زونتيكور. بطبيعه الحال بي سي جي غادي يكون فيه اونتيكور، ولكن السيروم ما قداش، مات. جيت عاوتاني هنا انجيكتيت بالبي سي جي، لقاح البي سي جي صافي. بوي لي 5 انجيكتيتو للانفوسيت، عموما لانفوسيت تي صافي. انجيكتيتو بالانفوسيت تي، فبالتالي انجيكتيتو عاود بديك الباسيل دو كوش على الله تفرز فيه السم تقتلو، ما ماتش الفار. يعني اش كيتضح ليا ان هنا خدامه اللانفوسيت تي، خلايا راه كتسمى خلايا يعني خلويه، يعني استجابه مناعتيه خلويه، تما استجابه مناعتيه خلطيه صافي. هنا خلويه. نشوف الريزولطا اش قالوا لنا فيه. اس ان مور، اس ان مور علاش؟ cause d'un bacille de couche. S1 n'est pas immunisé contre cette bactérie qui est pathogène et mortelle. يعني ما عندوش المناعة كونتر هذاك سميتو، يعني جاتو على غفلة، بكتيري جاتو على غفلة، هو كيما راه تيدير لنا كورونا فيروس. بالنسبة للفاكسان بي سي جي a permis d'immuniser les sains pour cela qu'ils survivent. يعني داكشي باش راه حي داك الفار. علاش هاد الفار هذا علاش حي؟ حيت ديجا محقون بالبي سي جي، والبي سي جي كونتر هادي معرف عليها. اجي لهنا انت، راه انا ديجا محقون عليا العضد ضدك، نيت انا محقون باق صافي تدافع عليه تيبقى الفار حي. اس 4 مور، اس 4 مور علاش؟ هو اس 4 مور car le sérum contenant des anticorps provenant de S3 جايين من S3، يعني لونتيكور جايين من البي سي جي، يعني n'a pas pu détruire la bactérie، ما قدروش. عارفين دي زونتيكور ولكن ما قدروش صافي. cette réponse immunitaire spécifique n'est pas humorale، هذه سبيسيفيك ولكن ليست humorale داكوغ. واخا السيروم باش قلت لكم هذيك نوعيه ولكن ماشي خلطيه، دير خلويه. واحسن مثال باش تفهموا ان فليسيس يعني السوغي اس سيرفي. علاش؟ car on injecté les lymphocytes T de S5. يعني جبدنا خلايا من الاس 5 انجكتيناه، هاهما هادو، بقى الفار حي. اش نقولوا في الكونكليزيون؟ يعني c'est une réponse immunitaire spécifique cellulaire et médiation cellulaire، يعني خلوية
qui ne se fait pas par l'intervient d'anticorps, mais par l'intervient de lymphocyte T. ما قاضيينش الغرض لي زونتيكور داكور. بالنسبه لي حتى هادي عندها ايزيتاب، حتى هادي عندها لي زيتاب كيما الاخرى ديال لوميغال عندها زيتاب، حتى هادي عندها زيتاب. ليطاب الاولى هي الغوكونيسونس دو سيلول سيبل انفيكتي، كنتعرفوا على ديك الخليه الضاره اللي بغات تانفيكتينا. لي لانفوسيت تي عندنا لداخل لي لانفوسيت تي داكوغ، عندنا في الجسم devient actif, il se multiplie, صافي il se multiplie. هنا اللي بغيت نوضح لكم ان فوقاش كتدخل هاد المناعه الخلويه، نهار ديك المناعه سبيسيفيك اللي درنا والطبيعيه ما كيقدروش، كتجي هادي هي بحال قلتي الجنرال الكبير، هي هاد الخلاوي هادي هي اللي يعني تقدر على داك العدو. نرجعوا reconnaissance du cellule cible infectée. Les lymphocytes T reconnaissent les cellules cibles infectées par l'intermédiaire de l'antigène, يعني مولد المضاد présenté sur le membrane de ces dernières. بحال الاولى، بحال الليمفوسيت بي. الليمفوسيت بي حتى هي كدير الريكونيسونس في الاولى، عاد من بعد كيتموا المراحل، عاود كتكون واحد لاكتيفاسيون ديفيرونسياسيون بحال الاخرى، تيتولدوا بزاف يعني البرودكسيون ديال بزاف، ils se multiplient se différencier pour donner lymphocyte T tueur يعني القاتله اللي كنسميوها T8 صافي، كتعطي T8 داكوغ، وكتعطي عاود تي ميموار، يعني كنجيو حنا لي لانفوسيت تي كنتعرفوا على داك لونتيجين، كنقولوا بلاتي غادي نخلق مني بزاف باش قسمه نقتلو د العجب وقسمه نتحضاو زاد الميموار صافي. كيجي لا ديستركسيون دو سيلول سيبل انفيكتي، لا ديستركسيون دو سيلول سيبل انفيكتي يعني ابري ديفيرونسياسيون lymphocyte T cytoxique يعني T8 باش قلنا سيتوكسيك يعني كاين واحد الافراز كتفرز واحد العجب باش انها تقتل. غادي نقول لكم سميت هذاك هذا. دونك ابري ديفيرونسياسيون دو lymphocyte T détruisent les cellules cibles infectées en deux manières، يعني بجوج ديال الطرق، par cytolyse اللي كيتسمى بالمساعدة مع واحد المادة سامة، ou bien par l'apoptose يعني دي زونزيم لي غران انزيم يعني لي برودوي شيميك. غادي نشوفو par cytolyse libération des protéines يعني البيروفورين يعني capable de créer des pores يعني au niveau de la membrane de la cellule cible. دي بور يعني ممكن هذا الى فرزاتو تي القاتله تي 8 كيديروا فيه واحد التقابي في داك لي سيل ديك الخليه اللي بغات تقتلنا حنا، كيديروا له واحد التقابي تما ايلونطريدو وكيدخل الماء. الور الا دخل الماء غتغرق هذيك لا سيلول غتموت، احنا تنجينا. بالنسبه لابوبتوز الطريقه الاخرى هي لابوبتوز يعني ليبيراسيون دي برودوي شيميك، يعني تنفرزوا دي برودوي شيميك تيتليبيراو بحال غران انزيم يعني شي انزيمات اللي هما هذا كي سو فيكس سور لا ممبران دو لا سيلول سيبل اي اندويز سا مور يعني سوسيسيد سيلولير، يعني غير دوك لي برودوي شيميك قتلوها بلا ما نديرو لي بور بلا ما نديرو السيتوليز. دونك حضيو معايا الله يرضي عليكم، كاينين 3 زيتاب وكاين ليطاب الثالثه فيها دو مانيير اللي هي السيتوليز وهي لابوبتوز داكوغ. بالنسبه الى بغينا نديرو شويه ديال هذا لي زيتاب دو لومينيتي يعني سيلولير ها كي كتم، شوفوا معايا الشيما ها هما لي لانفوسيت تي كيتسناو في الغريب يبان. دونك تجي لا فاز دي ريكونيسونس، هاو دوك لي سيلول انفيكتي بار ان فيروس داكوغ، يعني لانفوسيت سبيسيفيك ريكونيت لا سيلول انفيكتي بار لي فيروس، تا هادو راه هذا سبيسيفيك صافي.
هادو سبيسيفيك ماشي هذا. دونك خاصها تكون كتعرفو لا ريكونيسونس سونسيبيليزي. من بعد كيديرو كيما قلت لكم الملتيبليكاسيون، قسمه كتضحى ميموار باش يعقلوا على الجرثوم الساعدي الا جا دخل مره اخرى. داكوغ. وقسمه كتمشي تقتل هذاك الخليه اللي بغات تدمرنا حنا، ديك لا سيل سيبل. دونك شوفوا كي تدير لك الدمار الشامل. ها دونك لي لانفوسيت تيليبير دي سبستونس كابابل. هنا استعنت هنا بلي يعني الفرق ما بين الاخرى وهذه. هنا تما تركب واحد الكومبلكس ايميني، يعني واحد المركب ممنع هو اللي سميتو هنا. تفرز واحد لي سبستونس شيميك، سبستونس اللي هما كابابل دو بيرفوري لا ممبران دو لا سيول انفيكتي كي اكلات ايمور، يعني اللي كيقضيو عليه. يعني هذه هي قلت لكم الجينيرال، هذه هي التالي اللي كتدخل. بالنسبه للكورونا فيروس تدخلات هذه، ولكن مع ذلك مازال ما قضات الغرض. كاين اللي مازال دابا حي، يعني غادي تكون هذه اللي تدخلات وقضات عليه وبرا. كاين اللي ما تقدر على حساب الماكله وعلى حساب حتى الامراض المزمنه اللي كتكون عند بنادم، كتقلل من المناعه وحتى الخوف وحتى هذا. دونك الا شفنا من بعد فاش كتكون هذا هانتا ليز دو لا سيلول شداتو عصراتو حتى هي قتلاتو. يعني جل المناعات بثلاثه، سوا الناتوريل اللي ما كيتدخل حتى حاجه كنخليوها هكاك بوحدها، سوا اللي كيتدخلوا لانفوسيت بي، سوا اللي كيتدخلوا لانفوسيت سي، يعني كيتلاو بالفاغوسيت يعني بالعاميه. داكوغ. باش كيديتريويو هذيك سميتو. بون نشوفو لي ريبونس immunitaire utilisées pour éliminer un antigène. كخلاصة لما شفناه، quand un antigène pénétre dans l'organisme، إلا جا واحد مولد مضاد دخل عندنا للداس ديالنا، les lymphocytes T4 auxiliaires sont activés et sont sensibilisés par les phagocytes. Il y a deux possibilités selon la nature de l'antigène. Soit des phagocytes comme le polynucléaire interviennent directement pour éliminer l'antigène. إلا كانت شي بكتيريا العادية كتدخل هذيك l'immunitaire non spécifique اللي هي naturelle، يعني جريحة كذا. Soit que lymphocytes B sont activés et reconnaissent l'antigène puis produisent les anticorps. يعني إلا زاد شوي الشغل كبار شوي ولات الأهمية ديال البكتيريا ما قدرتش فيه ناتوريل، كتدخل شوية لانفوسيت بي، كنقولوا أن لا ريبونس إيمونيتيغ راها سبيسيفيك أفوا إيمورال. سوا كو لانفوسيت تي8 يعني القاتلة سون أكتيفي et devient des lymphocytes T8 ou T6 tués، يعني qui détruisent directement les cellules cibles infectées si la réponse immunitaire spécifique à voie cellulaire. اللي بغيت نقول لكم هنا ان الداس ديالنا سبحان الله العظيم داير بحال قلتي مراحل درجات. بحال قلتي كاين الوليد الصغير يتضارب مع وليد صغير، الا ما قدرش عليه الا لقاه كبير كتجي من بعد داك الوليد اللي هو كبير شوي يعني سبيسيفيك يعني ناتوريل صافي ايمورال اودي افوا ايمورال كتجي كتدخل. ما قدرتش عليه كيجي الاب ولا يجي داك الاخ الكبير فهو la réponse immunitaire spécifique à voie cellulaire lymphocyte. D'accord. Donc les réponses immunitaires utilisées pour éliminer un antigène، donc réaction du système immunitaire. لاحظوا معايا هنا بثلاثه هم. كاين الريبونس رابيد نون سبيسيفيك، داكوغ، نون سبيسيفيك يعني كتعطي واحد الريبونس ما جاو دغيا نيت ما قدرتش عليه راه غادي دوز الاخرى. كاين الرياكسيون لونت، هذه كتطلب شويه الوقت. لونت اي سبيسيفيك يعني فيها لانفوسيت بي، لانفوسيت تي، لانفوسيت بي الا كان
شي حاجة اللي هي ضعيفة يعني كيكون فوا هيمورال. الليمفوسيت بي كيدير البرودكسيون شوفوا الفرق هنا، هو ان في الليمفوسيت بي فاش كيتكاثروا كيركبوا واحد مركب ممنع كنسميوه كومبلكس ايمين. في الليمفوسيت تي الا تكاثروا كيديروا برودكسيون دي شيميك دي سبستانس اللي هما كابابل باش يسميتو. دونك غادي نشوفوا لا كوبيراسيون سيلولير. لا كوبيراسيون سيلولير يعني بحال قلتي ما يسمى ب يعني بحال قلتي نشوفوا الاصل ديال هاد الخلايا من الجينوم. داكوغ. دونك درنا هنا واحد التجارب الا لاحظتوا. كان واحد الفار بوغ ان ضربناه بواحد إيرادياسيون، واحد الإشعاع نووي. فاش جينا حقنا الدم ديالو نشوف واش كاين لي زونتيكور، با دونتيكور، با دونتيكور، تمشاولو. ضربناه في جوج، ضربناه عاوتاني بالإشعاع بلي انجيكتيناه بدي لانفوسيت بي و لانفوسيت تي. فاش جينا حقنا نشوفو واش فيه، فعلا فيه لي زونتيكور سيكريت. في الثالث ضربناه بالأشعة النووية و حقناه باللانفوسيت تي. فاش جينا درنا البحث ديالنا باش نعرفوا واش كاينين هادو، ما كاينش لي زونتيكور سيكريتي. بالنسبه للرابع تيتسمى تيموان شاهد، يعني فار سليم، يعني حقناه فيه لي زونتيكور، هو فيه لي زونتيكور ديجا، يعني ما جبناش شي فار اللي ما فيهش لي زونتيكور، يعني جبنا فار اللي فيه لي زونتيكور ودرنا عليه تجارب. اش كنلاحظوا هنا؟ اولا لي رادياسيون اش كيديروا؟ يعني ما كيخليوش لاطار ديال لي زونتيكور، هذه وحده. وغادي تستنتجوا كو في الثالث درنا غير التي، فبالتالي ما عطاش لي زونتيكور. يعني شنو؟ يعني راه الله يرضي عليكم، راه بالنسبه للمناعه ديالنا الا بغات تكون قويه ويكونوا عندنا دي زونتيكور، راه خص ضروري الاتحاد ديال الليمفاويات تي والليمفاويات بي. صافي، هادشي اللي غادي تفهموا من هذا. ا كونكلوزيون، لا ريبونس immunitaire nécessite donc ان كوبيراسيون. معنى كوبيراسيون يعني اتحاد، كوبيراسيون تعاون، كوبيراسيون اونتر لي ميكروفاج اللي هما لي لانفوسيت تي لي لانفوسيت بي. صافي. دونك هذا هو لا كوبيراسيون. بور هاد الشيما كتعطي غير واحد الريزومي s'il plaît. دونك لا ريبونس immunitaire كنا ديجا في. داكوغ. هنا غادي نشوفو كيفاش ما يسمى بطرق تدعيم الاستجابة المناعتية. هنا درنا واحد التجربة بالخف، يعني على حساب الفاكسان. صافي. Donc, conclusion, la culture vielle des bactéries de choléra utilisées non virulentes représente un vaccin contre le choléra. أنا اش كيقول لك أن باش ندعموا المناعة ديالنا كيخصنا إلا ما كانت وقاية تكون واحد الفاكسان. كي راه حنا دابا كنعيشوا بهاد كورونا فيروس، يعني ما راه كاين لقاح، ما راه كاين علاج، كنديروا غير الوقاية والتطهير وسبل التعقيم باش أننا نطيروا على هذا وحتى نديروا الوقايه من هذوك سميتو. دونك لا ميثود دو بريفونسيون كاين ما يسمى ب لازوبسي اللي هو كيتسمى الانقاء، النقاء، يعني ensemble دي مويان فيزون
à empêcher la contamination, contamination plutôt, par les germes infectieux des micro-organismes بحال نغسلو يدينا lavage des mains, stérilisation des instruments opératoires داكشي فين تنخدمو نعقموه مزيان داكوغ. كاين لونتي زيبسي اللي هو ما يسمى بالتطهير، يعني لي زونتي زيبسي واحد لونسومبل مجموعة من دو ميثود qui ont pour but de détruire des microbes à la surface de la peau lésée après contamination، يعني oxygéné بيتادين الكول. هادو بزاف ديال الميثود باش ندعمو الاستجابة المناعاتية صافي. كاينه عاوتاني لا فاكسيناسيون بحال قلتي هو كنتلقحو به، هو واحد l'immunisation regardez ici واحد l'immunisation préventive active et durable car il stimule le système immunitaire pour effectuer lui-même une réponse immunitaire primaire vis-à-vis du vaccin et une réponse immunitaire plus efficace, d'accord, vis-à-vis de l'antigène normal vu la formation de la mémoire immunitaire. اش قال لي هنا هو ان التلقيح هو حقن جسم سليم بلقاح باش يكتسب الجسم واحد المناعة ضد واحد لونتيجين معين. كنستعملو اللقاح مثلا دهان بحال كيما شفنا قبيل ديال اونتي تيتانوز، توكسين تيتانوز اونتي تيتانوز باش كيبقى البرانسيب ديالو باش يبقى ذاكره باش يعقل عليه كيما درنا في البيس كيما راه تيديروا دابا في الصغر. الدراري الصغار دابا كنديهم كنديروا لهم الجلبه، هذيك الجلبه راه هي الفاكسين يعني كونطر باش كتكون عنده واحد المناعه ذاكره كونطر هذوك لي مالادي اللي غادي يجيو، لان دوك لي مالادي دابا اللي غادي يجيو كون ما درناش الفاكسين غادي يجيو غادي يضرونا. دابا راه مالوغوزمون الكورونا فيروس ما عندناش الفاكسين ديالو، لو ما نكونوا درناها ما درناش عليه غادي يبان دابا، اما نكونوا درناها ملي كنا صغار نكونوا جلبنا عليه باش انه الا جا يتعرف على الجسم ديالنا ويهدمو داكوغ. بالنسبه للكاركتيرستيك ديال الفاكسيناسيون يعني الخصائص ديال الفاكسيناسيون لان حاجه مهمه الفاكسيناسيون عرفتي كون كاين الفاكسيناسيون ما غيعيش العالم كاع هاد الالم الفاجع. Les caractéristiques de la vaccination, la mémoire immunitaire est renforcée par les vaccins rappel. هادشي كنقول يعني الذاكرة كيكون عاقل عليه. Il prépare une réponse secondaire intense et efficace فعالة الفيروس اللي جا البكتيري كيقضي عليها. La vaccination consiste à des injections successives rappel de vaccins يعني consiste des injections successives rappel يعني كي يزيد من هذا. Donc les vaccins sont faits à partir des microbes rendus étonnés et inoffensifs. يعني مناش كيجي الفاكسان كيجينا من واحد بحال هذاك لاناتوكسين ماده سامه جبناها من واحد مثلا عندي الباسيل دو تيتانوس هذيك عصيه القزاز كتطلق السم ديالها جبناها للمختبر جبدنا داك السم ديالها داكوغ. هذاك السم هذاك تنديروا له حتى تيفقد السموميه ديالو ولكن ما تيفقدش المناعه يعني كيبقى صالح للفاكسين. كنجيبوه عاوتاني كنلقحوه لعباد الله باش الا جاك انت القزاز غدا صافي كيتعرف عليه الو راه عندك اللقاح ضد الكزاز يعني ما غاديش يدي منك ويجيب. لا ميثود دو كوراسيون يعني الى بغينا نسميو لا ميثود دو كوراسيون هذه داخله في ما يسمى بتدعيم الاستجابه المناعاتيه. لا ميثود دو هذا يعني المعالجه العلاج. هنا عاود العلاج هنا ما قداش الفاكسين غادي ندوزو في ما يسمى بالعلاج يعني المرحله الثانيه هي العلاج ما قداش الفاكسين. كاين السيروثيرابي اللي هو كيتسمى الاستمصال وهو ماذا؟ الاستمصال est une
immunisation artificielle passive. واحد غادي نقرا كامل ونفهم لكم. هو سيروثيرابي واحد l'immunisation artificielle passive. Il consiste à l'injection d'un sérum اللي كنا شفنا provenant d'un être vivant qui a été vacciné contre une maladie infectieuse contenant les anticorps prêts à jouer un rôle anti-infectieux dans l'organisme réservé. Il s'agit d'un transfert d'immunité d'un sujet à un autre. بعجالة هنا كيقول لي أن الاستمصال هو ما كان شوف العكس ما بين الاستمصال وهذا، لأن جاية واحد الفقرة سميتها الكومباريزون انتر الفاكسان مع السيروثيرابي. بجوجهم انجيكسيون، بجوجهم كنديروهم في السرنج في الشوكة وتنحقنهم. غير الفرق السيروثيرابي هو كيدحل المريض، والفاكسان كتدحل اللي بصحته السليم. اش قال لي في السيروثيرابي؟ هو عملية حقن مريض بمصل يحتوي على كميات مرتفعة من مضادات الأجسام. يعني بحال قلتي الفاكسان إلا درت الفاكسان كتبقى عندي ذاكرة كيبقى على طول حتى نموت. يعني داء السل ولا هذاك البيسيجي اللي كنديرو للدراري الصغار ما كنعاودوش نديرو لهم لقاح اخر. يعني وانا درنا لهم هما سالمين هما صحاح، يعني على طول العام تتبقى ذاكرة، تيبقى الفاكسان خدام. الور في السيروثيرابي لا، السيروثيرابي هو بحال قلتي تلقاح، تدير هو مضاد للاجسام يعني واحد الكميات مرتفعه. ومناش كنجيبوه من واحد الحيوان ولا واحد لورغانيزم اللي هو ممنع، اللي هو عنده ايمينيزي ضد داك المرض، تيشبه شويه الفاكسان. غير الفرق انه هذاك تيتضرب للسليم الفاكسان، وهذا تيتضرب للمريض السيروثيرابي. داكوغ بون. بالنسبه للسلفاميد ما يسمى بسلفاميدات بالعربيه، لي سلفاميد. ونسيت كاينين لي زونتيبيوتيك بطبيعه الحال اللي هما مضادات حيويه، اللي هما بحال قلتي هما دي سبستانس شيميك، يعني ميديكامون دواء ayant la propriété de tuer les bactéries et d'empêcher leur prolifération utilisée dans le traitement بحال الدواء اللي كيعطيك في الفارماسيان d'infection due à des bactéries pathogènes بحال البينيسيلين antibiotique extrait de la moisissure du Penicillium notatum. البينيسيلين هي صالحة للحلاقم، داكوغ، وصالحة حتى بزاف لهذا. دونك إلا لاحظتو الفرق ما بين الفاكسان داخل في البريفونسيون سبل الوقاية، وبالنسبة للسيروثيرابي مع الدوايات ومع السلفاميد داخل في الكوراسيون، يعني ما بعد المرض. يعني انت طحتي في الفراش مرضتي كتمشي للسبيطار عاد كدير هذا. ولكن الفاكسان كتمشي بحال دابا الا لقاو لنا اللقاح في الكورونا فيروس راه ما غاش حتى نمرضوا، راه كاملين غنضربوه، كاملين غنضربوا اللقاح، كاملين غنانجيكتاو بهذاك. علاش؟ حيت الا جانا لو كورونا فيروس للداز ديالنا غنقدروا نمنعو. داكوغ، هذا هو الفرق ما بين الا درنا نمشي بعدا للسلفاميد. السلفاميد حتى هي داخله في دي زونتي بكتيريان سانتيتيك يسوفيكس سور لا بكتيري كي انيب سا بروليفيراسيون. كلش هادشي هاد الثلاثه بحال السيروثيرابي لونتيبيوتيك السلفاميد هادو كاملين علاج. الا جينا درنا لا كومباريزون انتر الفاكسان مع السيروثيرابي، لاحظوا معايا سيل بلي هنا لوطو دونتي توكسين تيتانيك، ونشوفوا لي زونتيكور عند 0 سيمانه، يعني مازال والو درنا 2 حقنات
حقنا بالسيروم وحقنا بهذا الفاكسان باش نشوفوا شكون اللي هذا. بالنسبه للفاكسان راه اش قلت لكم الشخص سليم وشخص مريض. بالنسبه للفاكسان تتطلب شويه ديال الوقت بحال حتى السيمانه الاولى عاد كيطلعوا لي زونتيكور وراهم خدامين. قلت لك حتى تيموتوا راه هو اللي بالاحمر خدامين صافي. بالنسبه للسيروم كنضربوه في البلاصه تيطلع باش خصو يكبح هذيك لي باكتيري باش نبرا، وبالتالي كيدحل واحد التناقص كيدحل واحد التناقص. الوغ في الفاكسان لاحظوا معايا درت الرابيل 1 كيزيد يطلع صافي، الا درت الرابيل 2 كيزيد يطلع. يعني الفاكسان وقايه، السيروم علاج. نشوفوا بالنسبه للانتربريتاسيون ديال هذا ما يسمى بالميبيان لو طو دونتيكور اونتي تيتانيك، يعني معدل وبيان الكميه ديال هذا augmente à chaque fois qu'il a une nouvelle injection. يعني رابيل دو فاكسان، يعني لي زونتيكور اون فوا كان فاكسيني كيطلع كيزيد يطلع. الوقايه خير من العلاج. راه داكشي باش هنا الوقايه هانتوما لي زونتيكور طالعين ما حدهم كنزيد هذا، ولكن هنا لا. بالنسبه للسيروم كيطلع غير في ديك المرحله باش نبرا النيت ويعاود زاد كنجلس سيمانه ونمرض. هذا هو الفرق ما بين هذا. قال لي ان les réponses immunitaires lors de contacts concisifs avec un même antigène sont rapides. يعني sont rapides يعني سريعة. et l'autodonticore est élevé à cause de la mémoire immunitaire. هادشي علاش كيكون غير تنضرب ما كيتسناش راق في الاول تسنى حيت مازال ما معرف ما كايناش الذاكره ديال هذاك الفاكسان. من بعد يطلع غير هكاك بوحدو اون فوا كنضرب تيحس بيه تيقول انت هذا سير الله. دونك لو سيروم كنا نجيكت كونتيان دي زونتيكور بري. دي زونتيكور يعني مساعدين باش انهم مثلا كنشرب الدواء كنبرا، يعني لي زونتيكور ديال من خلال داك الدواء طالعين. بالنسبه للفاكسان قلت لكم تنديروه وحنا سالمين ما مرضش، يعني حتى من بعد حتى يجينا المرض عاد يسميتو. اش قال لك هنا لو سيروم كون انجيكت كونتيان دي زونتيكور بري اي سوان دي مالادي كيعالجوا المالادي دو ا دي ميكرو اورغانيزم لو تو زونتيكور ديميني اون سيمين ابري لانجيكسيون سي في دو ليميت يعني illimité دو لو طون، يعني محدود، يعني كدوز غير ديك الفتره سميت راه باش كنقول لك الوقايه خير من العلاج. دونك واحد البتي كومباريزون هنا، يعني برودوي انجيكتي ونشوفوا لا ناتور داكور، ونشوفوا تيب ديمينيزاسيون، نشوفوا الدولي ديال ليفيكاسيتي، ونشوفوا لو دوري ديفيكاسيتي، ونشوفوا لو بيت دو اوتيليزاسيون. بالنسبه للفاكسان كتعتبر اونتيجين، يعني اونتيجين مولد مضاد، اونتيجين جاي من هذا. بالنسبه للسيروم اونتيكور. ما معنى فاكسان؟ ما شكون الفرق بين اونتيجين و اونتيكور؟ اونتيجين بحال قلتي هاني درت لك انا اللقاح اليوم هو السنه تجيك البكتيري عادي تنتجو لي زونتيكور. السيروم لا، اونتيكور. السيروم اونتيكور يعني فيه لي زونتيكور دغيا ما تسناش خصك تبرا. بالنسبه للا ناتور كتكون سبيسيفيك حتى هذوك سبيسيفيك، لان اي اونتيكور اي راه كتمشي فيك السخانه ما كيعطيكش الدواء ديال الاسهال، فيك الكرش ما كيعطيكش الدواء ديال القبض داكوغ. يعني خصو يكون سبيسيفيك لا الفاكسان ولا هذا. بالنسبه للتيب دي ديمينيزاسيون هذاك تيكون اكتيف على طول سميتو، كيكون هذاك باسيف يعني كيدوز ليميت يعني هذا. بالنسبه للدولي كيكون روطاردي لونت، الفاكسان كتكون لونت يعني خدام على طول العام، ولكن هذاك تيكون ايميديات يعني رابيد يعني خص يسير بي باش كومسا نبرا. بالنسبه للدوري ديفيكاسيتي دو بروتيكسيون كتكون هنا لون تيرم صافي،
ديورابل لون تيرم يعني ليفيكاسيتي كيبقى قلت لكم على طول العام. وبالنسبه للسيرو ثيرابي كيكون طومبوغير، يعني غير في ديك الفتره فاش انا مريض فاش غادي يصلح لي. بالنسبه لي بيت ديوتيليزاسيون هذا كنستعملوه ك بريفونتيف كوقايه، وهذا كنستعملوه ككوراتيف كعلاج. داكوغ. اللي بغيت نشير هو ان ممكن الجهاز ديالنا يتعرض للتلف وما يكونش فيه دي زونتيكور، فلهذا داكوغ لهذا كاين واحد البلايص داكوغ، واحد البلايص عندنا في الذات ديالنا تتنتج هذا تتنتج لي زونتيكور. شكون هي النخاع العظمي النخاع العظمي. داكوغ. دونك راه الا تخرب لنا النخاع العظمي فبالتالي تتكون انخفاض في دوك لي لانفوسيت. يعني النخاع العظمي هو الاساس، كيتسمى لو مويل اوسيس، هو الاساس، هو فين تيتنتج هذوك سميتو. عاد من بعد كيمشيو كيتخزنوا في اللوزتين، ويتخزنوا في الغدد اللمفاويه، ويتخزنوا في الطحال، نعم اسيدي، ويتخزنوا في الصفائح ديال بيبر، يعني لي بلاك دو بيبر، في لاميغدال في هذا. عاد كي سميتو باش يخرجوا يخدموا. داكوغ. يعني الا مشاو لنا ف ميرسي بور فوتر اتونسيون. شديتكم شويه ولكن ماشي مشكل، يعني هذا لو كور ديال ليمينولوجي. دونك on se verra في لو كور ديال الاضطرابات التروبلمون ديال هذاك ديال هاد l'immunologie. Donc merci pour votre attention et à tout à l'heure.